السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمناسبة موسم التسجيل والقبول بالجامعات الباكستانية حبيت أسوي فيديو خفيف أوضح فيه بعض النقاط المهمة عن التسجيل وعن الجامعات في باكستان. حياكم الله تعالى في هذا الفيديو الجديد، واللي صراحة فكرته ما جت إلا متأخرة. يعني في خضم من الانشغالات بالدراسة والاختبارات حبيت أسوي الفيديو على عجل، وفي نفس الوقت ما أذاكر ما أذاكر بيني وبينكم بس. الفيديو هذا بيكون مخصص للطلاب اللي جايين من السعودية، للطلاب الغير الباكستانيين أو ما هم في فئة المواليد اللي ساكنين بالسعودية وبيجون باكستان للدراسة. فبعض النقاط المهمة اللي من وجهة نظري أحس إنه أي واحد لازم يعني ياخذها في عين الاعتبار. بالنسبة لأولى المتطلبات اللي تحتاجها أنت عشان تقدم على الجامعات هنا، تحتاج تعادل شهادتك، وعشان تعادل شهادتك تحتاج إنك تترجمها من اللغة العربية إلى اللغة الإنجليزية. فأنا أفضل إنك تترجم شهادتك وأنت في السعودية أفضل، عشان لو جيت باكستان وما ترجمت الشهادة هتتعب تدور لك على مركز موثوق ومعتمد، يعني هتأخر معاملتك شويتين. فمن الأفضل إنك تترجمها في السعودية. أما إذا كنت جيت باكستان ومن سكان راولبندي أو إسلام آباد، فأنا أنصحك إنك تروح تترجمها من جامعة اللغات الحديثة أو الجامعة الوطنية للغات الحديثة المعروفة باسم دمن، لأنها معتمدة في الترجمة. بالنسبة لأهم الشهادات المطلوبة للمعادلة في باكستان هي شهادتين: شهادة الأولى ثانوي أو الصف العاشر، وشهادة الثالث ثانوي اللي هي الصف الثاني عشر. هذا لا يعني إنك ترمي بقية الشهادات، بس إنه هذه أهم شهادتين تحتاجها في المعادلة. بالنسبة للتوثيق وتختيم الشهادات تحتاج إنك توثقها من 3 جهات رسمية حكومية، اللي هي وزارة التعليم، وزارة الخارجية، والسفارة الباكستانية في السعودية. إذا ما ختمت من هذه الجهات هترفض معاملتك، وهتحتاج إنك ترجع ترسل الشهادات، هتحتاج إنك يمكن ترجع عندك هتواجه مشاكل. فمن الأفضل إنك تختمها بالأفضل في السعودية وبعدين ترجع لباكستان للمعادلة. في نقطة أيضا مهمة ألا وهي التفاصيل الصغيرة الموجودة في الأوراق الحكومية. حاول قدر المستطاع إنها تكون موحدة، لأنه سواء كان الأوراق الحكومية، سواء كان جواز سفر، إقامة، هوية، شهادة المدرسة، لأنه أي اختلاف بسيط ممكن يؤدي إلى رفض المعاملة في المعادلة. هذا أول شيء. ثاني شيء، حتى لو مشيت المعادلة هتواجه مشاكل لاحقا. إن شاء الله إذا دخلت الجامعة وتخرجت من الجامعة هتحصل الاسم مثلا في الشهادة الجامعية غير عن الموجود في جواز السفر. التغيير بعدين يكون صعب ومتعب أكثر من التغيير الآن. فأنت حاول إنك تغير الآن وتوحد معلوماتك وتفاصيلك عشان ترتاح وتتجنب المشاكل هذه كلها، لأنه صراحة هذه إحدى المشاكل اللي وقعت فيها أنا وكم من الأصحاب، وواجهنا مشاكل يعني والمعاملة تتعبك. يفضل إنك توحد تفاصيلك وتخليها يعني مثل جواز السفر، يعني تخلي الأساس هو جواز السفر، لأن الشهادة الجامعية وجواز السفر يفضل أنها تكون مطابقة عشان بعدين تقدر تقدم على منحة خارجية، على جامعة خارجية بالراحة. لأنه إذا قدمت للخارج هم يشوفون الجواز السفر ويشوفون الشهادة، يعني يجب أن يكونوا مطابقين أفضل. بالنسبة للجامعات الموجودة في باكستان، إذا أنت محتار ما تعرف الجامعات المعتمدة من غير المعتمدة، طبعا أنت يهمك المعتمدة أكيد عشان تقدر تاخذ شهادة موثقة وتقدر يعني تكمل بها دراسة في الخارج أو تقدر تقدم على وظيفة في الخارج. فأنا أوفر لك رابط في صندوق الوصف معتمد، رابط من قبل وزارة التعليم العالي في كل الجامعات المعتمدة في باكستان. فأنت بدك تفتح الرابط، تشيك الجامعات وتشوف المناسب. بالنسبة لاختبار التسجيل اللي هو مطلوب للدخول في أي تخصص في الجامعة، أو ما يعرف يعني بالانتري تيست في باكستان، أغلب الجامعات تطلب منك اجتياز هذا الاختبار. القليل منهم من يعفي الطلبة المتقدمين من الاختبار إذا كانوا متقدمين من الخارج، لكنهم قليل جدا، والأغلب يطلب منك اجتياز هذا الاختبار. بالنسبة لاختبار التسجيل، في بعض الطلبة يتخوف من اختبار التسجيل، يعني يكون بالإنجليزي ويكون صعب يعني النجاح فيه وزي كذا، فيلجأ إلى طرق غير قانونية. مثلا يكلم لك واحد يجلس بداله في الاختبار يعطيه فلوس وزي كذا. فيها مخاطرة، لأنه لو الرجال مثلا سحب عليك أخذ فلوس ومشى، ما تقدر تسوي أي شيء، ما تقدر تشتكي له لأن أنت أصلا غير قانوني. ولو قلنا جلس في الاختبار وإذا تمسك في الاختبار يعني خلال التفتيش وكذا بيروح عليك التسجيل، وكمان ممكن يحطوك في الجامعة، تحطك في القائمة السوداء اللي هي ما تقدر تسجل مرة ثانية في الجامعة أصلا. فيفضل أنك نفسك تجتهد وتدرس وتقدم الاختبار ما هو صعب، صحيح إنه بالإنجليزي، لكن كل التفاصيل وكل المعلومات والأسئلة تكون من اللي درستها سابقا في الثانوية وفي المتوسطة. وفي بعض الجامعات توفر لك مواد للدراسة للتجهيز، يعني مثلا بعض الجامعات تلقى في مكتباتها
الأسئلة الموجودة مثلا حق قبل سنتين تقدر تاخذها وتقدر تجهز من خلالها، وفي كورسات مخصوصة لبعض التخصصات عشان تجهز من خلالها هذا الاختبار. من الأفضل إنك تقدم بنفسك وتحاول بنفسك والله يوفقك. في بعض التخصصات في باكستان تتطلب منك أوراق وشهادات إضافية عشان تقدر تسجل في التخصص نفسه، مثلا الطب والهندسة. مثلا الطب يتطلب منك انك تتجاوز اختبار سات 2، هذا اختبار عالمي. في بعض التخصصات يتطلب منك انك تجتاز اختبارات محليه. ففي هذه الصوره الافضل انك تتجاوز، الافضل انك تتواصل مع الجامعه نفسها عشان تكون في الصوره الكامله. انا ما اقدر اعطيك كل المتطلبات هنا لانه في جامعات كثيره وكل جامعه تختلف عن جامعه، فالافضل انك تشوف الجامعه اللي انت تبغاها، تتواصل مع الجامعه عشان تكون في الصوره الكامله وعشان تكون معاملتك في السريع. بالنسبه لاوقات تسجيل الجامعات، طبعا كل جامعه تختلف عن جامعه. طبعا يعتمد على التخصص، ايضا في تخصصات سنويه وفي تخصصات فصليه. السنويه تفتح كل سنه والفصليه كل فصل، لكن على العموم موسم التسجيل واحد في باكستان واوقات متقاربه. وبرضه يفضل انك تفتح الموقع الرسمي للجامعه، تلقى اصلا اول ما يفتح التسجيل تلقى في الموقع الرسمي نفسه تلقى كذا مكتوب فوق ادميشن او التسجيل مكتوب، تحس يقول لك تعال يا بابا تعال ادرس تعال خش عشان نوريك المود. قصدي الله يوفقك ان شاء الله. اخيرا في نهايه الفيديو حبيت انوه على نقطتين مهمه. الاولى هي الرسوم المصاحبه للمعاملات الحكوميه. اغلب المعاملات الحكوميه، ما اقدر اقول انه في استثناءات، لكن اغلب المعاملات الحكوميه اذا كان عليها رسوم تكون تدفعها عن طريق البنك، عن طريق شيء اسمه فيس جلال. يكون الفيس جلال زي سلب ورقه يكون مكتوب عليها الرسوم، تروح تدفعها عن طريق البنك، ما تسلم يد بيد لاي شخص. في كثير يعني يعتقدوا ان الرسوم تدفعها الواحد يروح يدفعها لاي واحد ياخذ عليها فلوس زياده. صح ان المعامله تمشي لكن ياخذ عليها فلوس زياده على الفاضي، فلازم تنتبه من ناحيه. كمان حاول تحتفظ بكل اوراقك الحكوميه، بكل اوراقك الرسميه، تخلي نسخه منها عندك زي ملف، سواء كانت اوراق جامعه سواء كانت اي معامله حكوميه سويتها. لانه في باكستان للاسف مو كل الجهات الحكوميه الكترونيه، في بعضها لسه يدوي. فاذا انت احتجت تروح تراجع المعامله او تروح ترجع تخلص يعني عندك مشكله وتروح تراجعهم، يقول لك جيب الاثبات انك سويت من عندنا، جيب اي اثبات، مثلا جيب البيس جلال. اذا انت ما عندك تروح يعني تصير مش معامله اصعب، وهم يروحوا يفتشوا الملفات ويطلع هذا معاملته وين وقرض وازعاج. حاول تخلي عندك نسخه من اي شيء في ملف خاص عشان تفك نفسك من المشاكل هذه كلها. اي شيء خلي عندك نسخه منه. ثانيا حاول تخلص كل اجراءاتك كل معاملاتك الحكوميه بنفسك، لا ترسل اوراق، لا هذه اوراق رسميه لا ترسلها لاي واحد كائن من كان. يعني في مشاكل كثيرة حصلت في المواضيع هذه، سواء كان من الرجال عدم ثقة، سواء كان من ضياع الأوراق، سواء كان رجال ابتز وأخذ فلوس زيادة. فالأفضل إنك تتجنب المشاكل هذه كلها وتسوي بنفسك. صح إنه هي متعبة شوية في البداية، خصوصا أنت جديد وما عندك اللغة الإنجليزية ولا الأردية، تواجه مشاكل في التواصل، لكن معاملاتك هتمشي والأمور متيسرة بإذن الله. وأنت كذا أصلا جاي عشان تدرس، فخلاص ابدأ من أول وادخل في المجتمع والله يوفقك. وفي الختام هذه اهم النقاط اللي من وجهه نظري حسيت انها مهمه وعلى كل طالب ياخذها في عين الاعتبار. اذا عندك اي ملاحظه اي استفسار اي تعليق لا تنسى تكتبه تحت. لا تنسوني من دعواتكم. عندي اختبارات الحين بروح بذاكر ان شاء الله بعد الاختبار راجع لكم. حتى ذلكم الحين ناخي ادركنا. الله حافظ. انا ما اقدر اقول لكم الاغلب ان الاوراق الحكوميه اذا كان عليها رسوم كان عليها اي يا جماعه والله خلاص اي شرط يا والله يا